قالت هيت لك، قال معاذ الله. سورة يوسف تزخر بهذا الاستمساك، علما أن يوسف عليه السلام حجة على كل خلق الله عز وجل فيما يتعلق بالعفة. غتقول لي ولكن حنا شباب، يوسف كان شابا. غتقول لي ولكن حنا ما مزوجينش، يوسف كان عزبا. غتقول لي والفتن هذا كان في دارها، ولكن ديك السيدة راه هي الباترون ديالي في الخدمة، هذا كان مملوكا عندها. ولكن راه الغربة، هذا كان في بلد لا يعلم الطريقة التي ترجعه إلى أهل بيته. زيد شنو اخر، وراهم اللي تيقلبوا علينا. هي اللي قالت لي هيت لك، ما عندكش ريحة الحجة للوقوع في الفاحشة، ما عندكش ريحة الحجة للوقوع في الفاحشة. ومن بعد ما بقاتش غير مرأة أو لو كبة ديال العيالات. في نظرك مرأة العزيز، يعني مرأة وزير الاقتصاد ديال ذاك الزمان، في نظرك واش غتكون كتجمع مع مرة الأستاذ، ولا غتكون كتجمع مع مرة النعانعي، ولا غتكون كتجمع مع مرة مول البطبوط؟ راه كتجمع مع علية القوم. ملي شافوه قطعنا أيديهن وقلنا حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. اش قال الله عز وجل من وراها؟ قالت مرأة العزيز ذلك الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه ولئن لم يفعل ما أمره به ليسجنن. زيد مزيان. من وراها شنو قال له؟ اش قال هما سيدنا يوسف؟ وسيدي ربي وحده راه ضاربنا معاه، ولكن هذا راه بزاف، راه ما عندي كندير، وانت عالي وعالم، وحنا راه ضعاف، والله عز وجل غفور رحيم، وسيدي ربي لقى تخريجه، وراه هادشي راه بزاف عليا، وانا كي غندير؟ قال ربي السجن احب الي مما يدعونني اليه. الحبس ندخل لهم، ما نطيحش مع الصقعات هذوك الفاحشه. وسيدنا النبي عليه الصلاه والسلام معلقا على هذه الوضعيه قال ولو سأل الله استغفر الله، ولو سأل يوسف الله عز وجل العافية لعافاه دون أن يدخل السجن، حيث هو تخير ما بين السجن وما بين الفاحشة. قال ربي السجن أحب إلي مما يدعونني إليه. لا يفهم من هذا أن يوسف كان يحب السجن، لكنه خير بين مصيبتين فاختار الأدنى، خير بين مفسدتين فاختار الأدنى. اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من التائبين واجعلنا من التوابين، وأجب دعوتنا أجمعين، وكل من قال آمين. السلام عليكم.